اطيب بطاطا مع garlic parmesan sauce. اول شيء بتجيبوا baby potatoes، بتحطوهم بمي مغليه تيستووا شوي. هلا بنجيب راس توم، بنقصه من هون، رشة ملح، زيت زيتون وحبق مجفف، بتسكروها وعلى الفرن بالسكين. اذا هيك فاتت شيلهم. نقطة زيت وراح ادهنها. نجيب كباية وبكعب الكباية بنكبسها، نرش عليهم رشة ملح، بابريكا، دوبت زبدة وحطيت عليها حبق. هلا بنفوتها على الفرن تتقرمش. هلا بدي اعلمكم كيف تعملوا اطيب sauce garlic parmesan. بنجيب هيدا الثوم اللي شويناه بالفرن، بنزيد عليهم ملعقتين او شوكتين mayo light او عادي، واكيد بارميزان بنحط. اعملوا save لانه اكيد حتعملوها بال weekend.